بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي أخواتي، قال الله سبحانه وتعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. صدق الله العظيم. في هذه الحلقة سوف أتحدث عن الشأن الداخلي أولا، ثم عن الوضع العام في المغرب العربي وخاصة في ليبيا، وهو وضع يهمنا جميعا، لأن أمن ليبيا هو جزء من الأمن القومي التونسي، كما أن أمن تونس هو جزء من الأمن القومي الليبي، مثل ما هو الشأن عليه بالنسبة لأمن الجزائر وأمن المغرب. أمن المغرب جزء لا يتجزأ من الأمن القومي التونسي، وأمن الجزائر جزء لا يتجزأ من الأمن القومي التونسي. الأمن القومي المغاربي برمته هو جزء لا يتجزأ من أمننا القومي في تونس. فنحن لسنا فقط كتلة بشرية واحدة أو حيز جغرافي واحد، وإنما شعب واحد وأمة واحدة وتاريخ واحد وحاضر واحد ومستقبل واحد. ولو أن الاستعمار حاول أن يفرقنا بتلك الحدود الوهمية التي رسمها بنفسه على الخارطة، وفرق بين الأخ وأخيه وبين العائلة وأقاربها في الوطن الواحد، إلا أننا ما زلنا إلى يومنا هذا، وسنظل إلى يوم الدين أمة واحدة وشعب واحد، رغم كيد الكائدين ورغم تواطؤ العملاء والخونة ورغم تكالب الأعداء لتمزيقنا ومحاولة فصلنا وفصل أوصالنا عن الجسد الواحد. لذلك فإن كل شيء يتعلق بتونس وبأمن تونس يمس الأمن في ليبيا وفي الجزائر وفي المغرب وحتى في مصر، في المنطقة العربية بكاملها. أين وصلنا في الحوار أو الحمار الوطني؟ الغنوشي قال لكم بالأمس ومن الجزائر أن علي العريض ما هوش بس يستقيل غير سلم وبركة. أيسو قال لكم بصريح العبارة أن حكومة النكبة في القصبة لن تستقيل إلا بعد أن ينتهي المجلس، سميته أنا في المرة الماضية الترفيسي أو التعفيسي وليس المجلس التأسيسي، أن ينتهي من الترفيس والتعفيس والدوس على كرامة التونسيين والدوس على كرامة شعبنا بكامله. لصياغة الدستور لم ينتهوا حتى اليوم من صياغة الدستور بعد أكثر من عامين، أعطيناهم عام واحد وموقعين عليه كلهم، وقعوا على بكلهم ما عدا المرزوقي وجماعة المرزوقي على وثيقة تلزمهم بأن عمل المجلس التأسيسي سينتهي بعد سنة من انتخابات 23 أكتوبر، بعد سنة واحدة. 23 أكتوبر 2011 جاء 23 أكتوبر 2012
وجاء 23 أكتوبر 2013، ونحن الآن بعد منتصف نوفمبر والدستور مازال مش مكملش، مازال عن قدام، على الأقل عندهم عام أو عامين حتى ينتهوا من صياغة هذا الدستور الأعور والأعرج، والذي لا يتناسب جملة وتفصيلا لا مع مجتمعنا ولا مع ثقافتنا ولا مع دولتنا، ولا يتناسب أبدا مع طموحات الشباب والشعب الذي قام بتلك الثورة المجيدة، ثورة 17 ديسمبر 2010، وليست ثورة 14 جانفي كما يريدون ويصرون إصرارا على تسميتها، كما لو أنها لم تنطلق من سيدي بوزيد تلك الثورة المجيدة، وإنما كانت ثورة القصر الرئاسي. شوفوا كيفية تضليل الشعب. الثورة التي قامت يوم 17 ديسمبر 2010 من سيدي بوزيد أصبحت ثورة القصر الرئاسي، كما لو أن سكان القصر الرئاسي أو أعوان بن علي هم الذين قاموا بتلك الثورة وجبت ما قبلها، يعني تضحيات الشعب التونسي من 17 ديسمبر إلى 14 جانفي. هذه مسحت تماما، مسحوها وتوظوا بها. مسخرة، مهزلة وضحك على الذقون. ثورتنا ثورة 17 ديسمبر وليست ثورة 14 جانفي. أنا لما قلتها الباجي قايد سبسي من أول ما رجعت لتونس وتقابلت معاه في قصر الحكومة في القصبة نهار 19 مارس 2011، قلت له شيء الحكاية هذه؟ كيفاش ثورة 17 ديسمبر أصبحت يعني بفعل فاعل 14 جانفي؟ ضحك الباجي، ضحك خزرني وضحك. قلت شو بدينا من الآن في التلاعب، بدأنا من الآن في التلاعب حتى بثورات الشعوب، بتضحيات الشعوب. لا ننسى أن تقريبا 400 شهيد سقطوا في تلك الثورة، وعدد الجرحى تعدى 5000 جريح، وقام بها أولا وأخيرا الشباب التونسي المعطل والمهمش من قبل النظام السابق. مئات الآلاف من شباننا وشاباتنا وبناتنا خرجوا طوال تلك الأسابيع بصدور عارية، وقفوا في وجه الرصاص بصدور عارية وتحدوا الطغيان، تحدوا آلة القمع التي كانت تحصد أرواحهم، وقاموا بالمسيرات والاعتصامات، وأسمعوا أصواتهم في الدنيا كلها. الثورة التونسية شاهدها العالم أجمع من الصين وحتى أمريكا. كانت ثورة عظيمة بكل المقاييس، وليس كما يريد البعض التقليل من شأنها الآن لغاية في صدر يعقوب يتآمرون حتى على الثورة التونسية. تبا لكم، الثورة التونسية كانت ثورة شعبية بأتم معنى الكلمة، ولم تكن انتفاضة، كانت ثورة قام بها الشعب التونسي الأبي، وقام بها شبابنا وشاباتنا لتحرير تونس من الطغيان ومن الفساد. بن علي لم يكن ملاك كما يريد البعض الآن أن يصوروه. وعين الطرابلسية كانت من أفسد ما رأته تونس في تاريخها، من أفسد ما رأته تونس في تاريخها. ولا تحاولوا أن تهونوا
من ذاك الفساد وذاك الطغيان وذاك القمع وتلك الغطرسة وذلك الجهل الذي تفشى في تونس إبان عهد بن علي. تونس أصبح يحكمها الجهل والجاهلون والمفسدون طوال عهد بن علي. نعم، وتحول الحزب الحر الدستوري التونسي الذي أسسه عبد العزيز الثعالبي عام 1920 والذي جدده الزعيم الخالد الحبيب بورقيبة في قصر هلال. تحول ذاك الحزب إلى تجمع كما سميته أنا، إلى تجمع البغال والحمير. نعم، لم يعد الحزب الحر الدستوري التونسي، لم يعد الحزب الحر الدستوري التونسي الذي نشأنا في أحضانه وكبرنا في أحضانه ولا زلنا على مبادئه وقيمه إلى يومنا هذا، وسنبقى إلى أبد الآبدين على مبادئ وقيم، القيم النبيلة الشريفة للحزب الحر الدستوري التونسي. ما حيينا ولن نحيد عنها أبدا، لا محيدة عن حزبنا الحر الدستوري التونسي. وكما قلتها للباجي قيد سبسي منذ اليوم الأول لعودتي بعد 45 سنة في المنفى. نعم، مش الغنوشي خرج البارح في الأيام المنفى جاي لي يتكلم يقول ايش عانيت انت؟ ايش عانيت انت؟ انت ايش عانيت ولا غيرك ايش عاني؟ نحن أبناء الحزب الحر الدستوري التونسي عانينا أكثر منكم بآلاف المرات، وقفنا في وجه الطغيان. وليكن في علمك وفي علم الجميع أني أنا ورغم أني الابن الروحي للزعيم محمود بورقيبة إلا أني كنت من أشد المنتقدين له، لكن في وجهه، نعم في وجهه، الزعيم محمود بورقيبة كان يحترمني لأنني كنت أنتقده وجها لوجه، وأنتقده داخل الحزب. كنت أقف له وعمري 16 عاما. نعم 16 عام، خلي يجرب واحد 16 عام. بورقيبة كان له صولة وجولة، لكن كنت أقف، والجماعة الكل اللي تشوف فيهم اليوم المستيري وباجي قيد سبسي وأحمد بن صالح والمجموعة يا ربي يطول في أعمارهم شاهدين على ذلك. أنا كنت أقف للزعيم في لجنة التنسيق الحزبي في باب سويقة أو في أي مكان آخر وأنتقده، أقاطع خطابه وأنتقده أمام الجميع باحترام. طبعا أنا لا تربيت والحمد لله لحد هذه الساعة لا أستطيع أن أنطق بكلمة عيب إطلاقا، لا أستطيع. هكذا ربتني أمي وهكذا رباني والدي رحمه الله وطيب ثراه، تربينا على الأخلاق الحميدة، لكن في نفس الوقت رضعنا من ثدي أمهاتنا الشهامة والنخوة. نعم، وتعلمنا من أبائنا كيف ندافع عن وطننا وكيف نعشق هذا الوطن العزيز وندافع عنه بالغالي والثمين. وتعلمنا منهم أن نقول كلمة حق في وجه سلطان جائر. نعم، نحن كنا نقول ولا زلنا إلى يومنا هذا نقول كلمة حق في وجه سلطان جائر مهما كان هذا السلطان، برغم حبي واعتزازي للزعيم الخالد الحبيب بورقيبة وما تربطني به من وشائج المحبة ووشائج الشكر والامتنان ووشائج الفكر المترسخ والراسخ في الأعماق إلى يوم هذا. فكر الزعيم الذي زرعه في أجيالنا ما زال متجذرا فينا إلى يومنا هذا،
ونحن نحمله، ونحمل مشعل، ذلك المشعل الذي سلمنا إياه الزعيم محمود بورقيبة، والذي كلفنا بأن نكون حماة الديار وحماة هذا الوطن. نحن نفخر بذلك. نحن أعضاء العروة الوثقى التي أسسها زعيمنا الخالد محمود بورقيبة، وسلم قيادتها إلينا، إلى الشباب. سوف نعمل منذ اليوم، ونحن نعمل لكن في الخفاء. سوف نعمل إلى نقل هذا المشعل إلى أجيالنا القادمة. سوف ننقل هذا المشعل وهذا التكليف العظيم إلى أجيالنا القادمة، لكي لا يطمع أحد مهما كانت عظمته ومهما كان جبروته في تركيع الدولة التونسية. في تركيع الدولة التونسية ما تقدروش عليها تونس، انسوها. أنا قلتها للأمريكان قبل غيرهم، وقولها لأي قوة متجبرة في العالم: لن تقدروا على تونس، لن تقووا على تونس. تونس بها رجال، تونس بها أبطال، تونس بها العروة الوثقى التي نستمسك بها جميعا. هي التي تقود الدولة التونسية ولا أحد غيرها. حتى في عهد بن علي اللي نحل الجنسية بتاعي، أول عمل قام به بن علي مش أنا حالي جنسيتي، خلاني أنا عندي من قرن في البلاد هذه، وأشتغل في الإذاعة الرسمية للحكومة الألمانية، دوتشه فيله، لا فوا دالمانيا، إذاعة صوت ألمانيا. كل الأفلام الوثائقية تجيكم على الطب وعلى الحيوان وعلى التاريخ والجغرافيا وغيرها. مئات الأفلام التي ترجمتها إلى العربية وقرأتها بصوتي، دبلجتها. نشرات الأخبار والتحاليل السياسية، ومستشار في الإذاعة. حياتي كاملة عديتها في الإعلام. وقبل ما نخرج من تونس، حتى يعلم إخوتي مع شكون قاعدين يحكيوا، عيني الزعيم محمود بورقيبة بالإذاعة التونسية. أنا الزعيم محمود بورقيبة أرسلني آنذاك من قصر قابل سيد، بعثني إلى سيدي الخلية مدير الإذاعة في شارع الحرية في تونس، وعينني ساعتها كان رئيس قسم الأخبار سي الهادي الغالي الله يرحمه. تم تعييني في يومها مذيعا ومحررا في قسم الأخبار مع الزملاء الأجلاء الكرام عبد العزيز الرياحي، محمد المحرزي، وغيرهما، محمد دمق. مجموعة من خيرة الشباب آنذاك، وخيرة المذيعين والمحررين، وأحمد العموري. قداش باش نسمي مجموعة كاملة في شارع الحرية الإذاعة الوطنية. اشتغلت آنذاك كمذيع ومحرر بقسم الأخبار، وأنا من قدم أول برامج التلفزة التونسية بالأبيض والأسود في تونس. أول ما جتنا الكاميرا ساعتها من إيطاليا سجلوها، قمت بتقديم أولى برامج التلفزة التونسية أنواري بلون بالأبيض والأسود، وكان البث 4 و5 ساعات في اليوم فقط، مقتصر على منطقة تونس الكبرى وضواحيها. وكنت أقدم تلك البرامج بتكليف أيضا من الزعيم. كنت أقدم تلك البرامج مع أخي وصديقي المرحوم خالد التلاتلي رحمه الله، الذي جاء آنئذ من فرنسا وكان لا يتقن اللغة العربية،
وأغلب الأحيان كنت أنا أتعاون معه، لكن كنت أتولى تقديم البرامج بدلا عنه. هذه حاجة بسيطة جدا، حتى لأن برشا ناس يسألوني أنت منين يا سي نور الدين؟ أنا عشت في تونس الستينات كمعارض، لكن في صلب الحزب الحر الدستوري التونسي. أنا أول من عارض الزعيم محمود بورقيبة في الرأي. اختلفت معه في كثير من القضايا، لكن كنت أصارحه ولا أخفيه شيئا، وكان رحمه الله يحترمني لشجاعتي، لأنني كنت أتكلم إليه وأتحدث حتى أمام الملأ دون أن يرفني جفن ودون أن أخاف منه. نعم أحترمه، لكنني لا أخاف منه. كنت ألقي له بكلماتي مباشرة في وجهه، وكسبت احترامه وتقديره وإعزازه، وتبناني. نعم تبناني الزعيم، أخذني إليه وتربيت على يديه. كنت أقضي الأسابيع عنده أتعلم منه، وفي نفس الوقت يسمع مني ما لا يقدر الآخرون أن يسمعوه، ما لا يقدر الآخرون خوفا منه أن يسمعوه. كنت حتى في الطاولة بتاع الفطور ولا الغداء بتاع نص النهار ولا في العشاء نتحدث معاه، ناكل ونتحدث معاه وننتقد فيه. وكان يرمقني يقول لي يا نور الدين ولدي خليني ناكل، نقول له باهي كول حكمل ماكلتك بعدين نتفاهم. كان ياخذني من يدي رحمه الله ويقول لي جي نقعدوا غادي، ونقعد بالسوايع ونص ساعات نسهر معاه لاخر الليل. وهو رحمه الله عليه ما عنده مرض السهاد، ما ينجمش يرقد من معاناه في الحبوسات في السجون والهموم اللي عاناها. ما عادش ينجم مسكين ينام، كوابيس. يقول يقعد حدايا نور، ايش يقعد هنا؟ يحكي لي حتى الاخر الليل، يجيني النوم نرقد. قول ايش بيك رقدت؟ قول له وين نقلش الوقت؟ قول لي ما ساعه ونص. قول له خلينا نمشي نرقد. قول لي ازيد اسهر. هذا هو الزعيم لحبيب بورقيبة رحمه الله، اللي ثم برشا ناس في تونس المؤرخون ايش كاتبين انتم عني. انا قرات الكثير من كتابات المؤرخين في تونس او خارج تونس عن الزعيم لحبيب بورقيبة. والله صدقوني يعني بعض التواريخ يعني عباره عن اجندا يعني كرونولوجي بتاريخ كذا كذا صار كذا كذا. لكن هؤلاء الناس لم يعاشروا الزعيم ولم يجلسوا معه ولم يعيشوا معه ولا يعرفون شخصية هذا الرجل. لا يعرفون شخصية بورقيبة ومن هو بورقيبة. لعلمكم بورقيبة كان يكور بأمريكا ويكور بفرنسا ويكور بهم الكل. نعم بورقيبة ما كان سهل. أمريكا بنفسها كور بها، فرنسا كور بها، الاتحاد السوفيتي كور به. ايه هكذا كان الزعيم. لكن في صدره وفي قلبه من الداخل كان عربيا مسلما غيورا على دينه. أقولها لمن ينعتونه بالكفر ويتجربون عليه كذبا مهتما. بورقيبة كان عربيا قوميا، نعم قوميا، غيور على عروبة تونس وعروبة الجزائر
وعروبة المغرب وغيور على وحدة الأمة العربية، لكن كان ينظر لها بعقله كيف نحقق هذه الوحدة خطوة خطوة وحجرة حجرة، كما عملوا في أوروبا هنا، كما عملوا في أوروبا هنا. شعوب مختلفة وحضارات مختلفة ولغات مختلفة أسسوا الآن الاتحاد الأوروبي، الدولة العظمى. بورقيبة كان يفكر بنفس التفكير، قال لي ما لا يمكن يجب أن ننظر أولا إلى الظروف السياسية المحيطة بنا. لن يتركونا. هو جرب الوحدة مع القذافي نهارين وتنحات، علاش؟ اتدخلت فرنسا واتدخلت أمريكا وخارطت الدنيا. في أوروبا هنا كل الصحف تكتب على الوحدة بين، كانت تكتب أنا إذن على الوحدة بين اتفاق جربة ساعتها سموه بين ليبيا وتونس. ما يحبوناش نتوحدوا. الدول هذه الأوروبية رغم أنها شعوب وقبائل ولغات وأديان مختلفة هم يتوحدوا، لكن نحن عاملين علينا فيتو، عاملين علينا فيتو، ما يحبوناش نتوحدوا، بالعكس يحبونا نتمزقوا حسب مبدأ الاستعماري فرق تسد. فرق تسد، ماذا بهم تونس يمزقوها إلى 4 دويلات، ليبيا هانوا مزقوها. شفتوا البارح الدماء اللي سالت في طرابلس، شفتوا الدماء اللي سالت البارح، أكثر من 40 قتيل و400 جريح، وليبيا أصبحت دويلات وحياة فيها الشعب الليبي الشقيق. إخوتنا في ليبيا عايشين برغم الثروات النفطية الهائلة الموجودة في ليبيا، عايشين الآن في بؤس وشقاء ودمار وخراب. انفرط عقد الدولة الليبية. أبو في برقة يعملوا دولة وحدهم، وفي فزان وفي غيرهم يعني ليبيا ستتقسم يعني تقسيم قبلي بالطول والعرض، بالطول والعرض، تصبح دويلات فسيفساء هكذا أمام عيوننا. وكما قلت لكم أمن ليبيا جزء لا يتجزأ من الأمن القومي التونسي، من الأمن القومي التونسي. شوفوا كيف أصبحت عليه الأمور في الحدود. في الجنوب التونسي كانوا الناس على الأقل يمشوا ليبيا يشتغلوا، وتجارة ماشية ما بين الحدود شبه مفتوحة، وتجارة ماشية بين الإخوة الأشقاء بين تونس وليبيا، وكان الناس عايشين على الأقل يرتزقون من تلك التجارة، وحدث نوع من التنمية حتى ولو لم تكن يعني تنمية ممنهجة وتم تنمية يعني مقننة، إنما يعني أحدث نوع من الرخاء ورغد العيش وشيء من تمت صيانة شيء من الكرامة الإنسانية من خلال تلك التجارة البينية بين تونس وليبيا. الآن وشيء مغلوق ومازال قدام إذا لم نقف معا يد بيد. نحن في المغرب العربي، في تونس والجزائر وليبيا والمغرب، ال4 دول هذه الأساسية، يجب الآن أن نضع أيدينا في أيدي بعض. وأقول لإخوتي في الجزائر وهم يعلمون ما أكنه لهم من محبة، الجزائر أرض 1.5 مليون شهيد. تلك الثورة العظيمة، ثورة نوفمبر التي نفخر بها نحن جميعا ووقفنا مع تلك الثورة. نحن في تونس قدمنا دماءنا وأرواحنا من أجل حرية الجزائر. قوافل من الشهداء التوانسة شاركوا في جيش التحرير الجزائري، التحقوا بجيش التحرير الجزائري ودفعوا أرواحهم ودماءهم رخيصة من أجل استقلال الجزائر. وكما قلت لكم في مرة سابقة، أول فوج دخل إلى الجزائر العاصمة لما بدأت فرنسا بالانسحاب كان يتكون في مجمله من جنود
وضباط توانسة، نعم، بقيادة المرحوم هواري بومدين، نعم، من جيش التحرير التونسي الذي التحق آنئذ والتحم مع جيش التحرير الجزائري لإكمال المشوار وتحرير الجزائر. وهذه قالوا هذه بن بلة، الزعيم أحمد بن بلة نفسه رحمة الله عليه. الزعيم أحمد بن بلة قال يا نور الدين أول فوج دخل إلى الجزائر العاصمة وفرنسا هاربة وتخرج في الرعاية نتاعها، كان يتكون في مجمله تقريبا من جنود وضباط توانسة. هذا التاريخ حتى تعلموا، يعلم إخوتنا في الجزائر كلهم، ويعلم شعبنا في تونس شكون هما التوانسة، شكون هما التوانسة. تجدونهم في كل مكان، حتى في ثورة الشعب الفلسطيني، الثورة المسلحة فلسطين، حركة الكفاح المسلح فتح وغيرها، جبهة الشعبية. اسألوا أي واحد من قيادات فتح أو قيادات الجبهة الشعبية سواء الحواتمة أو جيش حبش، قولوا لهم قداش كان عدد التوانسة في صفوف الفدائيين. أنا مرة التقيت بهم وقلت لهم مفروض تخرجوا مش كتب عن تضحيات شبابنا التوانسة في صفوف الثورة الفلسطينية. هل تعلمون إخوتي أن لو جمعنا عدد المتطوعين العرب من كل الأقطار العربية كلهم حطهم على شيرة، لم يكونوا ليمثلوا حتى ربع عدد التوانسة في الثورة الفلسطينية، حتى الربع عدد التوانسة في الثورة الفلسطينية. وجاءوا توافد الشباب التونسي من كل مكان، من تونس ومن العالم أجمع. هناك أطباء، نعرف أطباء والله خلوا عائلاتهم، خلوا أولادهم وعائلاتهم والتحقوا بالثورة الفلسطينية، ومهندسين وكوادر عليا، بس شوفوا حمية التوانسة ودفاع التوانسة واهتمام التوانسة بالأمن القومي العربي، بالأمن القومي العربي. نحن ما نلعبش، نحن ناس في تونس لا نتهاون أبدا، لا بحرية فلسطين ولا بحرية العراق ولا بحرية السعودية، وكل جزء عزيز من الأمة العربية من الوطن العربي عزيز علينا نحن وندافع عليه قسم برب العزة، حتى ولو كان جيبوتي احنا ما نسلموش فيها. هكذا نحن في تونس، وهكذا شعبنا شعب عربي أصيل، شعب مسلم، مش الإسلام بتاع هؤلاء الشياطين اللي جايين البارح في الأيام ويدجلوا علينا، والذين يعملون في ركاب الاستعمار الأمريكي والصهيوني. مش إسلام بتاع أخونا في السفيه الطرطور بتاع قصر قرطاج اللي جاء بعد يومين محمود بن علي وقال أنا وصل إلى مطار تونس قرطاج وقال أنا ربكم الأعلى، أنا الرئيس الجديد، جاي معاه أوراق اعتماده كسفير أو بالأحرى كرئيس تونس. تبا لك أيها الأحمق، تبا لك أيها الخائن. تحب يومك توا تقول أنت تحب تشرف على الحوار وأنت تحب تحط رئيس الحكومة. لا ثم حوار ولا ثم رئيس حكومة، ولن يحدث شيء إطلاقا خارج إرادة الشعب التونسي. نحن التوانسة الأحرار هم من سيقررون مصير تونس، لا أنت ولا السبسي ولا الغنوشي ولا العايل ولا أي كلب فيكم، ولا أي كلب فيكم. نحن لا تونس، نحن من سيقرر مصير تونس. ولتسمعوا جيدا، ولتسمعوا جيدا، من الآن فصاعدا العروة الوثقى هي التي ستتولى إدارة الشؤون التونسية. احنا مش مسايبينكم، مش قولوا احنا ساكتين وما تكلمناش طول الوقت. سمعتوني نتكلم انا منذ الثورة،
هل سمعتوني؟ dans لي بلاتو عندكم غادي شاركت في لي بلاتو انا نهار من نهارات، انا عناوين وتليفونات الاخوه الصحفيين كل عندي هنا، عندي هنا ها محطوطين، لكن انا لست من الذين يشطحوا كيف يقول سطحوا وجوههم في التلفزيون. لا، انا عم معايا روحت لتونس عديد المرات، قناه حنبال جاوني للدار غادي في حي الغزاله، عملوا معايا انترفيو مجموعه من الشباب دام تقريبا ساعه وربع وساعه ونص، وتم بثه بتاريخ 25 جوان 2011. لكن هناك حقائق كثيره تم حذفها، يعني لعبوا به الانترفيو رغم انه فيه امور هامه جدا، يعني قصوا منه العديد من الاشياء، حتى بسم الله الرحمن الرحيم حذفوها. ساعات الباجي كي كلمته قام يضحك، قلت له شنو هو قال لي تعمل انترفيو الحنبعل وكل شيء، قلت له شنو الحنبعل هذا؟ هو حتى البسمله نحوها. قال لي شوف، يعني قصوا ولعبوا به كما حبوا الانترفيو، عدوا منه تقريبا نص ساعه وحطوه في الانترنت، وبعدين سحبوه من الانترنت. تصور سحبوه من الانترنت. لما روحت في جانفي الماضي كنت استدعاني سي عربي نصر، استدعاني عنده في قناه حنبال، كلمني قال لي يا نور الدين نحب نقابلك، بعث لي واحد، مشيت قابلته حكيت معاه، فاذا به الراجل يحكي لي يحب على الرئاسه وانه يعني رحب بي وكل شيء، وقال لي يا نور الدين نحب نترشح لك. قلت يا سي الحبيب، انا قلت له لو كنت فعلا قادر على هذه المسؤوليه سوف اكون اول من يرشح. قلت بربي خلي فلوسك عندك يا سي العربي. قال لي هاو عندي دي كاسات وعندي كذا وعندي دا شنو تسجيلات، والناس مطالبيني والناس طلبوني باش نترشح رئاسه. قلت له يا سي العربي اسمع، اللي جابوا لك التسجيلات هذا الكل يا اما الله غالب عليهم او يحبوا يضحكوا عليك صراحه. علاش تخسر فلوسك في معركه خاسره مقدمه؟ ما اولا ماكش قدها ترشح روحك للرئاسه. ثانيا الفلوس اللي عندك تحب تبرع بها تاع مشاريع كذا، تفضل او البلاد قدامك، اما ما ترميش فلوسك هكاكا بوغ ريان دي تو كوم دي شي. لو حليك قال لي عجبني، قلت له يعني تحب نكذب عليك؟ انا لا اجامل احدا ولا انافق احدا مهما كان. انا الزعيم بكله، الزعيم حبيب بورقيبه ما نافقتوش وما جاملتوش، وكان يعشقني ويحبني لاني ما نافقوش، يعرفني هكا. لا انافق احدا، قل له احسن، اذا احسن اقول له احسنت، واذا اساء اقول له اسات. ولذلك سالته انا بالمناسبه، قلت له شو عملتوا بالانترفيو بتاعي؟ قال لي لا والله ما عندي علم. قلت له كيفاش ما عندكش علم؟ انت بنفسك اتصلت بي من باريس ساعتها فهمني، وقلت لي هاني راجع سي نور الدين وكذا وحبيت تقابلني، فاذا به الانترفيو كل تقريبا يتقص وكل شيء فهمني، ونحيته محل من الانترنت. قال لي تنشوف الحكايه لحد الان وانا نستنى في الحكايه هذه نتاع الانترفيو نحطوه، حتى نقول له حبيت نقول لكم تنعد الزون دزان باش عملت الانترفيو. تعد دزوني دزان، دزوني دزان. انا امتنعت منذ قيام الثوره الى اليوم عن الحديث، تركت لكم المجال كي تتحدثوا، سطحوا وجوهكم كما تحبوا في الاذاعه والتلفزيون وتقولوا تحبوا تقولوه، لكن مش معنى هذا اني غافل عنكم. لا، انا اتابع كل صغيره وكبيره مما تقولون ومما تسرون، حتى يكون في علمكم. والله اخباركم توصلني لحظه بلحظه، سواء انتم كصحفيين او كسياسيين بين قوسين او كاحزاب. نحن مانيش
بلادنا مش مسلمين فيها. لما الزعيم حبيب بورقيبه كون العروه الوثقى في تونس وكلفنا بهذه المسؤوليه بحمايه الدوله التونسيه، ما كانش يلعب، ما كانش يلعب. لما تكون محن تونس تمر بمحن نحن الاوائل. وقلت لكم انا في حلقات يعني ما في اي محنه في تونس لما يكون الدوله تهتز اركان الدوله التونسيه نحن نكون حاضرين. نعم، نخرج من صمتنا وننتفض كالاسود، نعم، للدفاع عن الدوله التونسيه. وبن علي اللي نحالي الجزية نتاعي اول شيء قام به نحالي الجزية، مش خوفا مني يعني حتى بيان 7 نوفمبر انا كتبته خط ايدي، انا كتبته وسلمته للباجي والباجي اعطاها. سلموا جهات اخرى وجهات اخرى سلمته بن علي، قدوها اقراه حرفيا انتيغرالمون التكست، انتيغرالمون كم قراه حرفيا وسماها بيان 7 نوفمبر. هذا متاعي من خط ايدي كاتبه بيدي انا. انا الوحيد الذي انا الوحيد الذي كان على علم بما كان يدبر في نوفمبر وقبل نوفمبر 87. نعم، وبن علي يعرف، اعلمه الامريكان لاني ما كنتش موافق عليه. انا ما كنتش موافق على بن علي. الامريكان طبعا بن علي كان عميل بتاعهم، يعني خدمهم برشا، قدم لهم خدمات كثيره في فارسوفي في وارسو. تم طرده، كان سفيرا في فارسوفي في بولندا ساعات انذاك الكتله الشرقيه والكتله الغربيه الاتحاد السوفيتي. شدوه البولنديين بالبروفه نتاعه وهو يتجسس لحساب المخابرات الامريكيه، وتم اعلانه انئذ بيرسونا نون جراتا، يعني شخص غير مرغوب فيه، واضطرد شر من بولندا لانه جاسوس امريكي. الامريكان هم الذين عينوه وهم الذين نصبوه خليفه للزعيم حبيب بورقيبه، رغم انهم يعلمون بانه فاسد وانه يمشي يسر كل ويكاند في برلين الغربيه انئذ في النايت كلوبز وعريان وسكران وماخذين عليه المآخذ الكل ومصورينه لعبه في ايديهم، جابوه حطوه غادي يعرفوه راجل ما عندوش حتى البكالوريا ما يكتبهاش، سنه ثالثه ثانوي، وحتى النص يعطوه له ويشكلوه له باش يقراه وما ينجمش يقراه. وبعدين جاب لي مرته هذه شو اسمها الحجامه هذه يعطي فيها في النصوص يقروا فيها المراه باش يردوها لنا حاكمه قرطاج والخليفه نتاعو. وصلنا لهذه الدرجه. مفروض هو كرئيس جمهوريه الزواجه هذه اللي عملها مع ليلى ما يعملهاش. رئيس جمهوريه يمثل الدوله التونسيه وكان بامكانه ان يتزوج من ما شاء الله عندنا احنا في تونس بنات تقول للشمس اطلعي ولا انا نطلع، مش القمر للشمس. وبنات اصول، قلنا احنا في تونس خذ بنات الاصول خايف الدهر يطول، خذ بنات الاصول خايف الدهر يطول. ولا يعجبك نوار دفله في الشمس عامل الظلايم، ولا يعجبك زين طفله حتى تشوف الفعايل. هذا مش جدودنا شي يقولوا لنا. تمشي انت وراهم اصدقائك الكل قالوا لك خذ امراه محترمه ما تدخلش حجامه وفاسده حشاك وتحطها معاك وراء كل رجل عظيم امراه عظيمه. هذه حكمه مش وراء كل رجل عظيم امراه فاسده. فسدت الدنيا الكل هي واخواتها. هو مناقص شويه واهبل وجاهل وزاد كملت عليه. بالرغم من تنصيب بن علي كرئيس جمهوريه، وهاو الناس شاهدين عام حيين مازالوا احياء اللي خدموا مع بن علي الكل مازالوا احياء.
بس شوف ما معنى العروة الوثقى في تونس. أنا نحبكم تعلموا اليوم قوة العروة الوثقى في تونس ما هي. أي واحد يتعين في منصب عالي في تونس ولا مستشار في القصر الرئاسي لابد يكلمني الساعة قبل. إيه يكلمني إيه. نعم كل واحد فيهم تشوف يخدموا مع بن علي، سواء في الوزارات السيادة وزارة السيادة أو في قصر الحكومة أو في قصر قرطاج، كان لابد عليه ورغما عن أنف بن علي. أي نعم رغما عن أنف بن علي يعرف ذلك، أن يتصل بي قبل أن يستلم المهمة متاعه يقول لي سنور الدين أراني اعتبارا من غدوة تم تعييني كذا كذا بالأمر كذا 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 في المنصب كذا كذا، واعتبارا من غدوة سأستلم المنصب متاعي، وهذا رقمي تليفوني في الدار وهذا رقم التليفون متاعي في الشغل. نعم ويزيد يعطيني أرقام أخرى إذا في حالة ما لقيتوش في داره باش لا اتصل بيه عند نسيبه ولا عند نسيبته ولا عند ولا عند بوه ولا عند امه. ايه محمد الجرير لما كان في الوزاره الاولى او محمد الجرير وتعرفوه كله كان في الوزاره الاولى لما عين في القصر الرئاسي اتصل بي عمل لي تليفون وانا في المانيا هنا قال لي سنور الدين من الغدوه باش مستشار في القصر الرئاسي وهو تليفوني هكذا الكوردون نتاعي. سي عبد الله القلال كيف هاو موجود سي عبد الله راجل ونص. ايه محمد كربور كيف وغيرهم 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 وغيرهم. هذه هي العروة الوثقى في تونس. نحن لم نفعل شيء يعني غير أننا نحن الشبكة العروة التي يمسك بها كل التوانسة. الدولة التونسية ممسكة بهذه العروة، ما تطيحش الدولة التونسية بإذن الله، عمرها ما تطيح طالما العروة الوثقى موجودة ما تطيحش. جيشنا بيدينا. هاي نتحدى المرزوقي اللي يعين ويعمل ويزمر وكل شيء. لا المؤسسة العسكرية بيدينا إلى يومنا هذا. هاي نتحداك يا مرزوقي. المؤسسة الأمنية الداخلية بيدينا. نعم وبرا قول تحب تقول. كل مفاتيح الدولة بيدينا. تفعلوا ما تفعلوا، تغيروا ما تغيروا، مستحيل أن نتنازل لكم عن مفاتيح الدولة التونسية. الحرس الوطني بيدينا، ما ثماش حاجة في تونس تمشي بدون إذن عنا أبدا. ولذلك أنتم لما تغيتم وتجبرتم لقيتوا الباجي حلاويثة في ديكم. ايه حكيتكم عن الباجي حتى حد ما ضربوا على يديه ماشي لا دزوه لا طاح يعمل في انتخابات. قلت يا باجي انا نحينا لك كل شيء، انا عينتك غادي وحطيتك وزير اول بالرغم من المستيري هذا تشوف فيه تو رجع لك المستيري الان. ابري لو 14 جانفيي باجي مش كان يسطح في وجهه يحب يشد وزير اول هو وش اسمه هذا احمد بن صالح وغيره وحتى نجيب الشابي هذا. اي كانوا كلهم يسطحوا وجوههم. كنت انا علم انا كل يوم واتصلت بيك انا نهار 18 جانفيي وقلت لك يا باجي حضر روحك باش تشد الوزاره الاولى. اي وفهمتك انه ثم شكون يسطح في وجهه. قلت لي نور الدين كبرت قلت لك لاباس عليك. اي وفرضتك فرضا وزيرا اولا هكا ولا لا؟ لا سي فؤاد ولا غيره. سي فؤاد تلقى مني الاوامر. سي فؤاد تلقى مني الامر الكتابي والشفاهي بتعيينك وزير اول. هذه هي الحقيقه التاريخيه التي يجب ان يعلمها كل التوانسه وللتاريخ تبقى مسجله في التاريخ. وبعدين قلت لي انا القصبه اعتصام وما نجمش نخدم في قصر قرطاج وكيفاش نمشي. مش قلت نهزوك القصبه وندخلوك. ما دخلتك القصبه
وفضلتك الاعتصام. ليه اندهشت انت؟ قلت لي نور الدين كيفاش عملت؟ ها؟ ضغطت على الزر، قلت لك لا انا ضغطت على صبعك انت باش تضغط على الزر مجاملة فيك، باش نشجع فيك ونعيط لك جنام جنام الى يومنا هذا عيط لك جنام. ها؟ مش هكا؟ ثم واحد اخر عيط لك جنام غير نور الدين. انا عيط لك جنام كما كان الزعيم عيط لك جنام، انا عيط لك جنام هي وبوغوس. ونتربش بيك ونحبك تخدم ونحبك تعطي ونحبك كذا. كنت يائس تماما. زرعت فيك الحياة من جديد يا رجل، زرعت فيك الحياة من جديد يا باشي. كنت نسيا منسيا. عندها عمل تالي. وين كنت انت؟ كنت نسيا منسيا تماما، مدغور في رعلة سفرية وفي دار في سكرة، ولا واحد يعدل عليك. حتى الجماعة الدايرين بيك توا، ما انا قلتها لك انا ونعاودها لك باش تفهم. اللي دايرين بالكلاب هذم دايرين بك كلاب يا حشاي، اللي دايرين بك توا كانوا لما يشوفوك في الشارع يبدلوا التروطوار يمشوا بالشارع الاخرى باش ما يسلموش عليك. هكا ولا لا؟ ما قلتها لك. طمعت ولما شافوك وزير اول ما يعرفوش شكون حطك. فهمني؟ جايينك يتجروا كذا فهمني ويلحسوا. شو الطباع البشر كيفاش فهمني؟ اي وينافقوا فيك ويكذبوا عليك وكذا وتقربوا لك. اي وانت عاد معنا ماكش ناقص يا باجي فهمني. اي يا رجل فيق على روحك، يا رجل فيق على روحك. هزك الواد راه لم تعد في مستوى المرحله يا باجي. جنام نعاود لك نقول لك ما عادش في مستوى المرحله. شد دارك شد دارك شد دارك، يعيشك يعيشك ربي ان شاء الله يطول في عمرك. شد دارك شد دويرتك. انا ما نحبش نتغشش عليك اكثر ونقول كلام اكثر من هكا، وانما ادعو لك بالهدايه ونقول لك بربي شد دارك. راه ما عادش بها وين. انت قاعد يا باجي تعالج سياسه القرن ال21 بتفكير الخمسينات. اي بتفكير الخمسينات. ما يمشيش، ما يمشيش معاه، ما يركبش الشيء، ما يركبش على بعضه يا باشا. اي باهي لما قلت سمعتك قلت اليوم البارح قلت احنا يعني الحوار ما مشاش هكا على طرق اخرى. الى ما تعمل الطرق اخرى تعرف شكون الطرق الاخرى انت تعرفها. اي ونحن لو حبينا نعمل انقلاب كما قال شو اسمه هذا طرطور هذا بتاع قرطاج المرزوقي اللي يحلم عن بالكوابيس كل ليله بيت مرعوب. لو كنا حبينا نعمل انقلاب يا مرزوقي والله العظيم نعملوه في ساعتين، في ساعتين يا مرزوقي، وبأمر صادر في ساعتين نعمل عليك انقلاب. انا ما عملناش لحد الان انقلاب. احنا لحد الان لم نحاول اطلاقا ولم نفكر في الانقلاب، لاننا عندما نقرر نقرر نحن العروه الوثقى نقرر مش انقلاب لا de sauver l'état tunisien. انقاذ الدوله التونسيه. to save the Tunisian state. نعم نحن الذين نقرر انقاذ الدوله التونسيه ونصدر امر بانقاذ تونس من براثن هؤلاء العملاء والجبناء. لا تنجم تحميكم امريكا ولا غيرها ولا غيرها ولا غيرها. انساو. حتى عمكم يعقوب ساعتها يبعد. عمكم جاكوب ولس الحاكم العام لتونس جاوبني هو في الكلام تاعه. هو تبع، هو مش هو بنفسه، هو حكومته كلها تتبع في كل ما اقوله. مش من اليوم يتبعوا في كل حرف نقوله. قال لا انا ما نحبش اتدخل وكذا المجتمع ولكن ننصحك يا ولدي. ما حشنا شد نصيحتك عندك بارك الله فيك. لا تتدخلش، لا تتدخل لا في الاتحاد العام التونسي الشغل ولا في نداء تونس ولا في الجبهه الشعبيه
ولا في أي حزب أولي أو معتمد تونسي. والله نطيروا والديك الكلب. إيه نعملوك بيرسونا نون جراتا يا خنزير. إيه تتدخل في شؤون تونس وتقول لا أنا حنعطي في النصيحة. أي نصيحة هذه؟ أي نصيحة هذه؟ سفير تونسي واشنطن يمشي يتدخل في شؤونكم في أحزابكم في ما تعملوش. هناك احترام، هناك قانون دولي وهم احترام متبادل. هناك معاملة بالمثل بين الدول حتى ولو تونس دولة صغيرة إلا أنها دولة لها تاريخ ولها شهامة ولها كرامة ولها سيادة وطنية. لها سيادة وطنية كيفكم أنتم وخير منكم، مش فقط كيفكم، لأن نحن دولة ضاربة في أعماق التاريخ. احنا عندنا أكثر من 3000 سنة تراديسيون، يعني تقاليد تاع دولة تونس. وأجدادنا كانوا يحكموا العالم القديم بكامله، يحكمون العالم القديم بكامله بما في ذلك اسكندنافيا، يمشوا حتى اسكندنافيا وانجلترا، ونحن كنا نحكم العالم. جيني انت سارح الابقار، رعاة البقر، كاوبويز. تعرف امتى قامت الدولة الامريكية؟ متى كانت لكم دولة اسمها الولايات المتحدة الامريكية وسعيد؟ الان تجي في تونس تحب تفرض علي ايش نعمل ما نعملش، وعشاء كيفاش، وهذا تاكله وهذا ما تاكلوش. يعني بصراحة يعني نحن كما قلت لكم المرة اللي فاتت كنا نحترمكم، كنا نحترمكم في تونس لمواقفكم أثناء الخمسينات والستينات. هذه كأمريكا نحبوها، هذه كأمريكا نحبوها. الشعب الأمريكي شعب صديق، الشعب الأمريكي شعب من أرقى الشعوب، شعب يدافع عن الحرية، عن مبادئ الحرية والكرامة. نعم تبدو حدا من أمريكا الشعب الأمريكي يدوستوا عليه. الادمينستراسيون امريكان داست على كرامة الشعب الامريكي. تغولتم يا ناس، تغولتم حتى على الشعب الامريكي. اسمع نحن ثم حتى الثورة التونسية انتقلت الى وول ستريت عندكم، هذه شك ولا لا؟ علاش مساكن؟ علاش انتقلوا؟ ضربت قمعتوهم قمع وحشي وحشي وحشي. شفنا الصورة في البحث. قمعتم الثورة الامريكية التي انتقلت شرارتها من تونس الى امريكا، قمعتم تلك الثورة قمعا وحشيا وحشيا. خايفين من ثورة الشعوب، لكن جايتكم ما تخافش، جايتكم. إذا الشعب الأمريكي الصديق صار كذلك يعاني من ديكتاتورية الادمنستريشن، الويست كوست ادمنستريشن اللي هي يتحكم فيها التاج البريطاني. نعم أنتم حتى السيادة بتاعكم منقوصة، سيادة أمريكا منقوصة. أنتم لحد الآن ما تسمى بالويست كوست ادمنستريشن، إدارة الساحل الغربي التي تخضع بالكامل للتاج البريطاني. قراركم بيد لندن مش بيد واشنطن. اللي يخاط في لندن ويحاط في لندن انتم تنفذوه غادي تلبسوه. اي والدليل حتى التدخلات نتاعكم في ليبيا وفي مصر وفي غيرها وكل شيء، وفي هذا الربيع العربي بين قوسين التدخلات جيت تشوف الراس نتاع الافعى تلقاها انجلترا. اي سواء في ليبيا ولا في تونس ولا، وتخطيطاتكم وخططاتكم التي لا تنتهي. لكن في النهايه نحب نقول لكم اخوتي اخواتي، وسامحوني على هذه الاطاله، واقول لاخوتي في ليبيا بعد الذي حدث بالامس من تقتيل في شوارع طرابلس، دماء سالت في شوارع طرابلس بسبب الانفلات الامني الموجود في طرابلس والميليشيات المتفشيه والصراع المحتدم على السلطه وعلى الثروه وعلى اقول لكم اخوتي لا بد في ليبيا وفي تونس وفي الجزائر وفي المغرب وفي موريتانيا، المنطقة هذه الكل الآن يجب على كل سكان شمال افريقيا، سكان
المغرب العربي الكبير وكل القوى الحية في هذه المنطقة أن نضع ايدينا في دين بعض ونحرر أوطاننا من هذه الآفة، من هذه الكارثة، من هذا الاستعمار الجديد الذي أناخ بطمه وطميمه وبكلاكله علينا، ويريد أن يمزقنا إربا إربا ويدمرنا ويجعلنا نتقاتل مع بعضنا البعض، وتسيل الدماء أنهارا بين الأشقاء في تونس وفي الجزائر وفي المغرب وفي ليبيا وفي غيرها، باش هما يفرحوا. لا، ما خلوكمش تفرحوا. إن شاء الله سوف نبدأ بتونس، نحرر تونس من براثن هذا الفساد وهذا الدمار وهذا الخراب وهذا الاستعمار، ونقف مع أشقائنا في ليبيا، نعم، ونقف مع أشقائنا في الجزائر. أي اختراق لسيادة الجزائر وأي عدوان على الجزائر هو عدوان على تونس. أي نعم، حتى تكون في علمكم يا ولد الكلب. وأنا أقول للإخوة في الجزائر: لن نترككم وحدكم في الميدان. شعبكم في تونس لن يترككم وحدكم في الميدان مهما كان الزمن. وكذلك الأمر بالنسبة للمغرب وموريتانيا، وكذلك الأمر بالنسبة لإخوتنا وأبناء عمومتنا وأشقائنا في ليبيا. لن نترككم وحدكم في الميدان على الإطلاق، لأن المصير مصيرنا، والدم دمنا، والتاريخ تاريخنا، والوطن وطننا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.